عندنا ميم دي في اللي مشاو لفرنسا من سيدي مومن مشاو لفرنسا et في هذاك لو تورنوا اللي مشاو ليه يباسي لا نوي عند دي فامي داكوي دونك في الليل خصهم les familles d'accueil تيتعشوا معاهم تيسولهم على المغرب etc etc et comme c'était le départ ديال تيبوف 2016 في هاد لي سونتر تيبوف 2016 les filles ما كانش عندهم واحد لو نيفو كبير في الفرنسيه دونك مين رجعوا ما رضاوش شباب مرحبا بكم في حلقه جديده من البرنامج ديالكم دقه بزاف فينا كيبغيو الرياضه كنتفرجوا فيها سواء الرياضه جماعيه بحال الكره مثلا ولا الباسكيت ولا رياضات فرديه بحال الجري البوكس ولكن واش عمرنا فكرنا كيفاش ممكن اننا نتعلموا بالرياضه او بمعنى اخر انه راه ممكن الرياضه تعاوننا في القرايه ديالنا اكثر من هذا واش فايتنا فكرنا بلي راه بالرياضه ممكن نبنيو الشخصيه ديالنا اكثر ونتعلموا داك الحس القيادي اللي يخلينا ننجحوا في الحياه ديالنا لا بغينا نمشيو من بعيد كنبغي الرياضه وبغيت بها نخدم بلا ما نكون بطل رياضي واش فكرنا انه كاين صناعه رياضيه اللي ممكن انها تعاوننا باش تكون الرياضه وسيله ديال الادماج المهني وبها نخدم في المغرب غنهضروا على الرياضه التعلم عن طريق الرياضه القياده بالرياضه والتشغيل بالرياضه ما يمكنش نذكروا هاد الثلاثه وما نذكروش واحد الجمعيه اللي معروفه ومرجعيه اللي هي جمعيه تيبو واللي لينا الشرف اليوم يكون معنا الرئيس ديالها سي امين درياط. امين درياط مرحبا بك. شكرا رضا انا فرحان بزاف معكم في البرنامج ديال دقه دقه اي برافو بور ليدي. مرحبا بك سيدي. الوغ سي امين انت مقاول اجتماعي ورئيس ديال جمعيه تيبو شكون هو امين؟ الوغ امين 30 سنه عندي اليوم واحد الشغف كبير بالرياضه دوك من صغري ومتندير الرياضه و مومون لعبت في الفريق الوطني ديال كره السله وايضا فريق ديال الوداد البيضاوي رجاويين ديال كرافات فيرت كرافات خضراء فوالا اي دونك هادشي علاش اولا الرياضه اليوم مشيت في المجال ديال المقاوله الاجتماعيه ديال الانتربرونيا سوسيال في المجال ديال الرياضه في المجال ديال الرياضه اليوم ايضا كما شرتي ليه تنترأس هذه الجمعيه ديال تيبو المغرب اللي تم الانشاء ديالها في 2010 ودونك اليوم هي جمعيه رائده في مجال التربيه وتشغيل الشباب عن طريق الرياضه وايضا جو سوي اوسي كوتش بروفيسيونيل تنخدم بزاف مع لي انديفيدو مع لي زيكيب ومع لي اورغانيزاسيون اي فوالا الهدف ديال امين هو يخلق واحد الاثر اللي هو ايجابي اللي هو مستدام باش يمكن لينا فوالا كل واحد يمكن له يليبيري لو بوتونسييل ديالو. تبارك الله عليكم. دونك دابا امين نتوما في الاشتغال ديالكم عندكم نقدروا نقولوا ثلاثه ديال التوجهات ولا ديال الفئات. كاين واحد الفئه ديال الاطفال دونك كتحاولوا تبينوا انه عندكم مراكز ديال التعلم عن طريق الرياضه بمعنى انه في القرايه ديالي ممكن الرياضه انها تساعدني نجيب نقاط كثار مثلا ننجح في المسار الدراسي ديالي. وعندكم اكاديميات ديال القياده وعندكم مراكز ديال التشغيل عن طريق الرياضه. دونك مشينا للاولى كيفاش الرياضه ممكن لها انها تعاون الطفل انه يكون التحصيل الدراسي ديالو مزيان يقرا مزيان. الوغ كيما شرتي ليه اليوم حنا الجمعيه تنخدموا باش الاطفال في المجال الحضري وفي المجال القروي يمكن لهم ينجحوا في القرايه ديالهم ويمكن لهم يبقاو في الدراسه واحد اطول مسار ممكن. ان شراكه مع وزاره التربيه الوطنيه هاد الشراكه هذه تجعلنا بانه نخدموا في نفس الاتجاه هو هاد الشباب هادو اليوم ينجحوا في لا ريوسيت ادوكاتيف ديالهم تكون مهمه. دونك خلقنا هذا البرنامج ديال التربيه عن طريق الرياضه اللي اولا ناخذوا الرياضه ك بدير لا كلي دونطري دونك اجي تلعب دونك ملي تيجي تلعب هو تيفرح ايتترا مي ان ميم طون ماشي يجي يلعب باش يكون بطل ياخذ ميداليه يربح الماتش ديال الحد ولا ياخذ اون كوب ولا شي حاجه باش يمكن له يكون بطل ديال الحياه. بور نو شنو هي بطل ديال الحياه؟ وهو اولا يكتسب المهارات الحركيه
الفكريه الاجتماعيه وهاد المهارات هادو يخليو له غدا باش يمكن له يكون اوتيل بور لوي ميم يكون اوتيل بور لا سوسيتي يكون ايضا يلقى راسو في مجال الشغل. اليوم تنعرفوا بانه سوق الشغل من غير المهارات اللي خصهم يكون عندك تكنيك خصك المهارات كيفاش يمكن لك تتعامل مع الاخر كيفاش يمكن لك تواجه صعوبات اللي غيكونوا قدامك في الشركه اتسيتيرا. اي دونك هاد المهارات هادو هما اللي تنخدموا عليهم عن طريق تمارين في الرياضه سواء رياضه كره السله ولا كره القدم ولا عده رياضات اللي تنخدموا عليهم وايضا عن طريق ورشات اليوم اللي تنخدموا عليهم. طيب واش ما كتلقاوش مثلا صعوبه مع الوالدين بمعنى انه الان حنا كنعرفوا بلي في العقليه ديال اغلب الوالدين كيقول لك انا ولدي بغيتو يقرا وبالنسبه له بغيتو يقرا يعني ما يديرش حاجه اخرى. دونك الا دار شي حاجه اخرى غتلهي على القرايه اللي هي الاساس. دونك نتوما مثلا كيفاش كتحاولوا تقنعوا واحد الوالد انه راه الابن ديالو في المصلحه ديالو انه يدير هذه البرامج ديال التعلم عن طريق الرياضه؟ اولا كما شرتي ليه الوالدين مهمين بزاف نشاركوهم في هذه البرامج. دونك اولا قبل ما يكون عندنا كونتاكت مع لي زانفون دوك تندويو مع الاباء شكون حنا علاش بغينا نديروا هذا البرنامج. الا بغيتي هذا البرنامج خصك تجي لانه كاع تقريبا البرامج ديالنا بالمجان و لي ريزولتا ان فيت تيبينوا بانه كيفاش الرياضات تقدر تلعب واحد الدور كبير في لا ريوسيت ايدوكاتيف ديال لي زانفون. عندنا تقريبا اليوم 22 مركز اكثر من 5000 طفل وطفله اللي تيستافدوا من البرامج. 88% كانوا تيجيبوا 4-5 في المعدل افون تيبو اليوم تيجيبوا 7-8 في المعدل 0% ديال الهدر المدرسي. دونك هادشي تيعطينا واحد الحافز باش هاد البرامج يكونوا في جميع انحاء المغرب. اليوم الاباء تنخدموا معاهم اولا تيكونوا اون بارتي برونونت في لي بروغرام ديالنا في البرامج ديالنا سيتادير حتى هما تيشاركوا في ورشات باغ اكزومبل ديال ليدوكاسيون بوزيتيف ديال كيفاش تليبيري لو بوتونسيال ديال لونفون ديالك. تيجيو اوسي يلعبوا دي ماتش تيجيو تيشاركوا في لي ريونيون تريمستريال باش يشوف الولد ديالو كومون il évolue. دونك مهم سي ان ترافاي دو بيداغوجي اللي خصنا نديرو لانستيتوتور المعلم ديال الطفل لان الحارس ديال المدرسه المدير ديال المدرسه العائله وايضا لي بارتي برونونت لي زوتوريتي لوكال ايتترا باش نفهموا بانه نقدروا نستعملوا الرياضه من اجل ولا حل واحد المشاكل الاجتماعيه اللي عندنا في المغرب. تري بيان. دونك هنا دابا كنفهم في هذا المحور هذا بالضبط باللي ربما نقدروا نقولوا كاين جوج ديال المحاور اللي كتعتمدوا عليها باش تقنعوا. كاين الجانب التحفيزي ان الولد كيبغي يجي يلعب دونك ربما باش نحفزوا انه يلعب كنقدر نعطيه رسائل خصو يقرا وهذا. وكاين واحد الجانب نقدروا نقولوا ديال المشروعيه بالنتائج. دونك بالنسبه للوالدين ملي غيشوف انه كاين اطفال قبل تحسن المستوى الدراسي ديالهم وهذا كيبغيو يدخلوا للبرنامج. دونك هنا حنا باقيين في التعلم عن طريق الرياضه. كاين واحد النقطه كبيره اللي تكلمتي عليها واللي بالنسبه لكم ربما اهم انه كتكلموا على النجاح في الحياه. ابطال الحياه. دونك هنا كيدخل ربما كتحاولوا شويه تشتغلوا عن طريق الرياضه سواء الشخصيه ديال الطفل انه كيفاش غيكبر كتوجدوه كيف قلتي لسوق الشغل بالمتطلبات ديالو جديده. دونك شنو كيدار اكزاكتومون كيفاش شنو اللي ممكن نستافدوا منه من الرياضه باش نبنيو هذاك الشخصيه؟ باش نجاوبك على هذا السؤال هذا خصنا نعرفوا اولا لوفر ديال تيبو. دونك كاين اولا لا براتيك ريغولير ديال السبور خص الدري يلعب الدري يتحرك لانه انت قلنا المنظمه العالميه للصحه خصنا مينيموم 60 مينوت باغ جور باش خصنا نتحركوا. دونك سا سي دو عندنا لي لونغ لغات اجنبيه الفرنسيه والانجليزيه عندنا مهمين. دونك تنحاولوا نعطيو لو ماكسيموم ديال الساعات باش الطفل يبغي يتعلم لغه اجنبيه لانه غدا بغى يخدم في المغرب مينيموم خصو يدوي بالفرنسيه غدا بغى يخدم على برا خصو يدوي بالانجليزيه وكاين لغات اخرين اللي خصو يتعلموا. ثالثا سي لا بارتي ليدرشيب القياده سيتادير كو حنا باغ اكزومبل في رياضه كره السله ولا في رياضه دون مانيير جينيرال عندنا لو كابيتان ديكيب عندنا لو مونور دو جو عندنا لو كوتش. اي دونك هاد الورشات ديال القياده اللي تنعلموا ليهم تعطيوهم ديال التقنيات كيفاش يمكن له يكومونيكي كيفاش يمكن له يعطي يكون بيانفيون مع لوطر كيفاش يمكن له يخدم مع البنت الولد يخدم مع البنت. دونك سي امبورطون هاد الورشات هادو. عندنا اوسي تو سكي ستيم سيونس تكنولوجي انجينيوري مات
تلقى بعض المرات اطفال ما تيبغوش المات ولكن تيبغيو رونالدو وميسي ولكن تعطيهم دي كارت ديال رونالدو شحال ماركا يا 3 ans وميسي شحال ماركا يا 3 ans وتقول له فوالا قول لي شحال ماركا. Donc il commence à faire du calcul. Tu l'inities à faire des calculs. Et donc à part ça كاين واحد les expériences positives تجارب اللي هما ايجابيه عن طريق خرجات تمشيو تشوفوا واحد لوزين تشوفوا واحد لونتربريز تشوفوا مدينه واحده اخرى تيبو داخله مع تيبو طنطان ايتترا ايتترا. دونك هادشي كامل تيجعل بانه لونفون il découvre l'autre donc c'est important. عندنا ميم دي في اللي مشاو لفرنسا من سيدي مومن مشاو لفرنسا et في هذاك لو تورنوا اللي مشاو ليه il passait la nuit عند des familles d'accueil donc في الليل خصهم les familles d'accueil تيتعشوا معاهم تيسولهم على المغرب ايتترا ايتترا. et comme c'était le départ ديال تيبوف 2016 في هاد لي سونتر تيبوف 2016 les filles ما كانش عندهم واحد لو نيفو كبير في الفرنسيه donc مين رجعوا ما رضاوش لانه ان سبورتيف ما تيرضاش ما رضاوش اي حسنوا بزاف النيفو ديالهم الفرنسيه. دونك هاد لي زيكسبيريونس هادو تيخليو الطفل يعيش واحد التجارب اللي هي مهمه يكتشف في الاخر ومي تكتشف في الاخر هو اوتون كو سبورتيف لانه لو سبورتيف تيبغي ديما يزيد لقدام تيقول فوالا كيفاش نحسن المستوى ديالي المستوى اللغوي المستوى المعرفي المستوى كيفاش نتحاور مع الناس. اي دونك هاد لي زيكسبيريونس كاملين فواحد لو كادر كي بيانفيون اوسي باسكو جو فيليسيت المدربين وايضا جميع الفاعلين في هاد البرامج هادو اللي حتى هما فوالا il met en place واحد لو كادر اللي تيخلي الطفل يعبر الطفل يعبر باسكو الا ما قدرش الطفل يعبر سيتادير كو ما داتش له لانكلوزيون. اي دونك مي تديروا لانكلوزيون الا تيحس براسو عنده لا بلاص و il s'ouvre داكشي اللي كان بور لوي انتردي افون ما تيبقاش انتردي تولي تعبر ومي تعبر فوالا بعض المرات تيعبر بواحد الطريقه خاطئه دونك تنوجهوه بعض المرات تيعبر بواحد الطريقه مزيانه وتنشجعوه قدام. دونك يكون واحد التحرير ديال الطاقات اون ليبراسيون دي زينيرجي نعم في السبور. دونك لو بقينا في هاد لاكس نيت باسكو سي تري تري انتريسون هاد القضيه هادي ديال انني كنوجد ابطال الحياه. ربما كاين ميم ملي كنتكلموا على الرياضه مثلا واحد مثلا كيلعب الباسكيت كاين لاسبي ليدرشيب ايفيكتيفمون شاكان سون رول ايتترا مي حتى حنا كنعرفوا بلي الرياضي مثلا كيف قلتي ما كيبغيش يخسر اي بارفوا الخساره كدير الضغط. دونك بوتيتر كنقدروا نبداو نتعلموا كيفاش نسير الضغط ديالي بوتيتر ياك او ثاني كيفاش نقدر نقاد الوقت ديالي ننظمو. كيقدر بعض المرات من بعد سوق الشغل كنلقاو شي ناس خدامين ما عجبوش الحال كيقول لك كنحس براسي مثلا محقور ولا ما كايناش واحد الريكونيسونس. دونك كيما ربما داك الطفل اللي يقدر المدرب ما يلعبوش يعني يقدر يحس بواحد انه اكسكلو. دونك مثلا في هاد الحالات هادو مثلا مني طفل ما لعبش واحد لو ماتش باغ اكزومبل ما لعبش واحد لو ماتش كيما اولا الا ماركي دي بوت مي ما تسوق له حد بيتيتر في ليكيب وكيحس براسو ما كاينش اون ريكونيسونس ولا اللي اكسكلو. هذه نقدروا نديروا لها التمثيل ديالها مع واحد في واحد المقاوله اللي دار واحد المجهود كبير على واحد المشروع ونجح وحتى واحد ما قال له تبارك الله عليك. دونك كيفاش كتحاولوا يعني واش كتحاولوا ديروا هذا لو باراليليزم ربما باش نوجدوا الدراري بين اللي كيديروا في الرياضه وبين شي حوايج اللي ربما في حالها غيلقاو في سوق الشغل غير في المايند سيت ديالهم في راسهم يديروا العلاقه وكيفاش ممكن نوجدوهم انهم يقبلوا في هذه الامور ويتعاملوا معها بالايجاب. هذا سؤال مهم. اي عندنا باغ اكزومبل سكون ابل لا تيبوليك واحد التورنوا اللي تشاركوا فيه جميع المراكز ديال تيبو في المغرب كامل. الهدف هو تكون اون ايكيب غانيونت دونك تنوجدوا ليه ان شاء الله ابري هاد لي موا دو كوفيد نعلنوا عليه. اي هاد لو بروغرام هذا جوستومون نقدروا نطيحوا في هادشي لانه انايا من طنطان نجي نلعب مع الدار البيضاء الا خسرت جوستومون نرجع اي دونك عندنا سكون ابل لا بروسيس كومونيكاسيون موديل واحد لوتي جوستومون plus de 15 personnes في الجمعيه ديالنا ils sont initiés à l'outil là. On est en train de chercher pour former
tout le personnel. Aujourd'hui تقريبا احنا plus de 94 personnes في الجمعية، مدربين، أعضاء الجمعية، أيضا الناس اللي يخدموا في تي بي اوفيس c'est-à-dire staff ديال chaque jour etc. le comité de pilotage، الناس اللي شادين les régions etc. et donc الهدف هو l'outil هذا qui permet باش نديروا واحد القراءة ديال un enfant comment il est la personnalité ديالو كي دايره، باش نحاول ندير معاه un bon canal. et aussi في هاد les situations اللي يطيح فيهم je les anticipe باش toujours خصنا هذا سي ان تشالنج. زعما ما تنقولش كتشي نقدروا نديروه 100% مي سي لوبجيكتيف، لانتونسيون كاينه، النيه هي هذه. مانون كيفاش يمكن كل طفل ولا طفله مستفيدين من برامج التيبو كاملين تكون عندهم اون اكسبيريونس بوزيتيف. سي سا ان فيت، سي ليكسبيريونس بوزيتيف. اي مو كنت ملي كنت نلعب رياضه كره السله جو مي رابيل كاع لي زيكسبيريونس اللي كانوا عندي كانوا بوزيتيف، هما اللي خلاوني بيتيتر اليوم فوالا نكون ايجابي، يكون معايا واحد الفريق حتى هو ايجابي، نخلق برامج اللي هي رائده ايتترا. اي دونك جو بونس كو ليكسبيريونس بوزيتيف مهمه، ستادير غير الطفل فين يدخل يمشي لشي بلاصه، يمشي شي مدينه ولا يمشي شي دار ايتترا، لا مانيير كومون فا لاكويير، لا مانيير كيفاش نتكلموا معاه ايتترا. باسكو دي فوا فوالا سي او دلا دي موينير، سي او دلا دو شنو غتعطيه كو c'est-à-dire comme تحفيز، ça peut être des espadrilles, ça peut être un cadeau etc. mais l'expérience كيفاش لو جون يعيشها، et ça c'est très important. كتاثر في الشخصيه ديالو. دابا السي امين حنا كنتكلموا غيقدر يكونوا كيتابعونا شباب شغوفين بالرياضه، كيبغيو الرياضه، ربما كانوا باغيين يكونوا ابطال، وصلوا لواحد السن معين، يقدروا يكونوا داروا واحد التكوين، يعني قرا ولا شي حاجه وما عجبوش داكشي اللي كان كيقرا ولا ما خدمش به، كما يقدر يكون كيشوفونا دابا شباب اللي ربما سواء ما عمرو دخل للدراسه سواء دخل للدراسه وما خداش ان ديبلوم وكيبغي الرياضه. اليوم في تيبيو طلقت واحد البرنامج انطلاقه اللي ديال التشغيل عن طريق الرياضه ولا الادماج المهني عن طريق الرياضه. دونك قبل ما ندخلوا للبرنامج بالضبط، كيفاش ممكن انني نربح كيما كنقول الحياه ديالي طفت الخبز انني نخدم بالرياضه اللي انا كنبغي في النظر ديالك؟ دونك كيفاش الرياضه تقدر تخلق فرص ديال الشغل؟ الوغ اليوم كيما شرتي ليه حنا عندنا واحد لاكس، واحد المحور اللي سميتو ورك فيرست. بور نو خص الشباب ينوضوا يخدموا، اولا تيخدم على راسو ويتعلم باش يخدم با فورسيمون يخدم عند شي شركه، ويخدم راسو، يقدر يخدم راسو كيما قلتي يصور طرف الخبز لراسو. هذا البرنامج، هذا المحور هذا تيستهدف الشباب بين 18 حتى 35 سنه، مغاربه، مهاجرين، لاجئين، مغاربه اللي عندهم دبلوم، مغاربه ما عندهمش دبلوم، ولكن القاسم المشترك فيهم هو تيبغيو الرياضه وعندهم ان فيكو دون لو سبور. كانوا ابطال افريقيين، عالميين، اولمبيين، ابطال في الدرب ديالو، بطل المدرسي ايتترا. دونك تيبغي الرياضه وباغي يكمل في الرياضه. دونك مي بدينا في هذا المحور هذا، شفنا لاندستري دو سبور. اليوم شنو كاين دي سال دو سبور، كاين محلات تجاريه تيديروا سبور، كاين اكاديميات، كاين لي تيران دو بروكسيميتي، كاين جمعيات، كاين ايضا le coaching privé, et qu'il y a l'innovation dans le sport, les بدات, sachant que في البلدان المتقدمة entre 2-3% le sport constitue الناتج الداخلي الخام ديال هالبلدان. كينتجوا بالرياضة. نعم. في المغرب سي تقريبا 0.6%، مي ما كاينش بزاف ديال لي دوني، ما كاينش بزاف ديال لي دوني باسكو سي ان سيكتور اللي خصو يديفلوبا، لي ان سيكتور اللي ما خصناش نشوفوا فيه ك سيكتور باش نربحوا الماتش ديال الحد. السيكتور اللي اليوم خص يكون مع السياسات العامه اللي يقدر يعاون التربيه، الصحه، التشغيل، الصناعه، اي اوسي فافوريزي الاهداف ديال التنميه المستدامه، 17 الاهداف ديال التنميه المستدامه. اي دونك سي كوم سا كون ا فيو لي شوز. ومن بعد جاو هاد البرامج. اليوم عندنا برنامج انطلاقه، عندنا برنامج سيم، عندنا برنامج ديال المدرسه ديال الفرصه الثانيه الاجيال السعيده، نوفيل جينيراسيون،
عندنا le Sport Social Innovation Lab اللي هو واحد l'incubateur pour les entrepreneurs. donc 4 ديال البرامج اليوم كل واحد عنده لا سيبل ديالو والهدف هو نعطيهم تكوين نعطيهم امكانيات نخلقوا لهم واحد on va dire واحد التجارب مهنيه و on les connecte مع الناس اللي اليوم سوا يخدموهم soit des particuliers les bras où ياخذوا les services ديالهم soit des finances des bailleurs ou des يقدروا يمولوا يعطيهم تمويل باش يحلوا المشروع ديالهم بعد المرات يكون تمويل بالمال بعد المرات يكون واحد المساعده ان اسباس دي شو دون سو سونس. وعندنا اليوم واحد لي جون اللي عطاو واحد النجاح مهم بهذا البرنامج هذا اللي بدا في النسخه الاولى ديالو. مالوغوزمون جا مع هذا لو كونتكست ديال كوفيد دونك لو سيكتور ديال لو سبور كيما تنقولوا كلا العصا بزاف مي سا ريست واحد المحور واحد المجال اللي خصو يتطور لانه المغرب عندنا واحد لا شانس هنا في المغرب يا ستابيليتي كاين لي ريجون كل واحده عندها اون ريشيس اي دونك هذا البرنامج هذا يقدر يتعمم جوستومون في انحاء المغرب وكل جهه تكون بيرسوناليزي. باغ اكزومبل لي ميتي دو لا مونتان في الجهه ديال زراعه الفيلات لي ميتي ديال تو سكي سبور نوتيك في الجهه ديال الدخله والذهب ايتترا. اي سي سكون اي ان تران دو فير كيفاش اليوم لو سبور peut être aussi un outil de promotion ou de développement des territoires aussi. Ok. Donc, il a vraiment fait دقة. Je sais que je ضربت عليك اسمح لي. Alors دابا حنا كنتسناو انه effectivement كاين عمل كبير كنعرف بلي كديروا نتوما مع الشركاء اوسي ديال ليكو سيستيم باش تقنعوا انه الجهات المسؤوله ان هذه الرياضه تدخل في السياسات العامه كحل. نعم. وعلى حساب الجهات. تكلمتي على واحد الشق اول اللي هو التكوين بمعنى دابا انا خديت الكاسكيطه ديال انا شاب مغربي كنبغي الرياضه دابا بانت لي هذه الفكره انه راه ممكن نخدم بالرياضه قلت خصني نخدم على راسو دونك كو سوا هذا الشاب اذا كان كيستافد في البرنامج ديالكم او لا ربما ما كانش عنده الحظ انه يدخل له فاش خصو يتكون بالضبط بالنسبه لكم باش يكون موجود لهذا السوق الشغل؟ اولا خصو يكون حريفي بونو شنو هي حريفي كنتي مدرب ديال الرياضه خصك تكون مدرب ديال الرياضه رياضه معينه رياضي ما تعرف شنو تدير كيفاش تاكوي لو كليون ديالك ولا لي جون اللي عندك في سميتو كيفاش دير لا سيونس ديالك كيفاش دير ليفالواسيون دو سيونس كيفاش تعطي ان فيدباك كيفاش دير لو سويفي ايتترا تعرف دير الخدمه ديالك سا سي ان دو اللغات مهمين لغات يكون عندك لغات لانه فوالا الرياضه هو واحد لونغاج يونيفرسال ستادير تقدر يكون عندك واحد لي زيشانج ايتترا و يكون قدامك كلكان اللي تيدوي واحد اللغه اللي هي مختلفه ما تكونش من زعما بلوكي منحصر ستادير تمشي عنده اي سي كوم سا تتعلم ثالثا الانفورماتيك تو سكي انفورماتيك دونك انه مدرب ما خصوش يكون مدرب ديال التيران عنده سفاره ولا فوالا زعما تيقول انا غير ديال التيران خصني اوسي الاعلاميات والتكنولوجيا ايتترا مهمين فاتح على القياده اوسي القياده لانه سي امبورطون نعرف راسي شكون انا شنو هما لي فورس ديالي شنو هما لي فيبليس ديالي وكيفاش اليوم نخلق واحد المحيط اللي هو ايجابي اوتور دو مون دونك سا سي امبورطون اي سي سا لو ليدرشيب سي انا تنكبر وتنكبر معايا لي زوطر اي دونك سي ديفلوبي اوسي لي ريلاسيون اي يكون عندي واحد اون با دير اون بوستور ديال جو بورتور دو سونس نكون بورتور دو سونس سي بورتور دو سونس سي كو ا شاك فوا تنحاول نعطي دو سونس شنو تندير تنحاول يكون عنده معنى كدير حاجه عندها معنى بالنسبه ليا افيكتيمون اي شنو تنخدموا بزاف في هذا الميدان ديال التكوين تنخدموا على لو بروجي بيرسونيل اي بروفيسيونيل. اليوم عندنا 3 مليون ديال الشباب ما عارفين شنو يديروا تيفيقوا الصباح ما عارفين شنو يديروا. Et aujourd'hui, moi je dis,
que le PPP, le projet personnel professionnel, خصو يتقرا في كل مدرسة باش طفل تعرف راسو شكون هو، تعرف راسو شنو تيبغي يدير، تعرف راسو فين يقدر يخدم، شنو هما البلايص اللي بداكشي تيبغي يدير يقدر يخدم فيهم. لانه بعض المرات تنبقاو منحاصرين في الدار البيضاء في الرباط وهذا، alors que on peut créer des choses merveilleuses. اسفي غسات في ورزازات في دوت فيل etc. et c'est important voilà يكون عندنا هاد l'ouverture، وهادشي اللي تنحاولوا نعلموا للشباب ديالنا في لا فورماسيون. et aussi quelques valeurs ou quelques compétences douces, تنسموهم les compétences douces كيفاش يبغي، parce que c'est important خصو يتعلم كيفاش يبغي راسو يبغي الناس. et ça c'est important في هاد لو ميتي ديال السبور. الا ما كنتيش تبغي داك لو جوور ولا داك لا جووز ولا داك لو كليون ولا لا كليونت ايتترا باش يزيد لقدام، ماشي زعما ما تجيش مع القدام. كيفاش aussi se projeter, la projection. ok من هنا عام راه شنو بغيت ندير، من هنا عامين شنو بغيت ندير etc. et donc ce sont des compétences douces aussi كيفاش يمكن له يسمع. la plupart تنشوفهم تنسمع باش نجاوب، c'est pas forcément نسمع باش نفهم، نسمع باش نفهم. بعد المرات j'ai même pas besoin de répondre، تقول لي شي حاجه نسمعك زعما وصل الميساج. مي تنشوفوا بزاف كلشي تيسمع باش يجاوب alors que c'est faux. donc هادو c'est des compétences douces تنحاولوا تنعلموا ليهم. et تنشوفوا vraiment تنشوفوا واحد التحول كاين avant et après. maintenant خص l'accompagnement، خص بزاف ديال l'accompagnement parce que بعد المرات تيجينا شاب خرج من التاسعه، شاب خرج من لو بريمير، et donc تيزيد لنا نخدموا مع هاد الشباب بحال هكذا باسكو هما اللي فوالا تبان الخدمه مزيان. مي خص بوكو d'accompagnement، c'est-à-dire تعطيه الوقت بزاف، تسير معاه etc. و aussi il y a المحيط مهم، لانه هاد الشباب داك يكون عنده 20 عام 22 عام با تيقول له صباح سير تخدم، سير نوض تخدم، مابقاش السبور ما يدير لك والو. et donc c'est plus une question de كيفاش نغيروا النظره على الرياضه بشكل عام. et ça c'est voilà il faut faire des campagnes بزاف ديال الحوايج. peut-être que ما عنديش الحل دابا، مي الحل ما يكونش عندي بوحدي. bien sûr كاين دي بيرسون اللي هما عندهم تجربه اكثر منا وعارفين كيفاش اليوم يغيروا النظره على عن طريق الرياضه. جو بونس كو بدا هذا الشيء هذا عن طريق عده on va dire des think tanks, la commission du nouveau modèle développement تما دو على الرياضه، le conseil économique social et environnemental دو على الدور ديال الرياضه. et donc voilà الرياضه خصها تكون اللايف ستايل ديال كل مغربي، لانه اليوم الاستعمال ديالها خصو يكون واحد الاستعمال اللي هو مختلف على تنستعملوا الرياضه باش نربح الماتش ديال الحد. فريمون نستعمل الرياضه باش بزاف ديال الحوايج اللي ينفعوني انا كشخص وينفعوا المحيط ديالي وينفعوا المجتمع بشكل عام. très bien. اوكي الا بقينا في هذا البوان ديال التشغيل، حيت مهم جدا بالنسبه للشباب ربما اللي كيتفرجوا فينا. قلنا باللي راه خص التكوين، دونك التكوين دويتي على بعض الامور اللي كتحاولوا تكونوا فيها الشباب اللي بالنسبه لكم هي اللي خاصهم باش يكون سهل عليهم الادماج في سوق الشغل، الاعلاميات وحل اللغات الى اخره. دونك لنفرض انه بون حنا عارفين بلي الا كان شي واحد في انطلاقه تبارك الله عليكم دونك غيكون كيستافد من هاد الدروس. مي كاينين الناس بطبيعه الحال اللي ما كانش عندهم الحظ انهم يدخلوا، ربما دابا هما يقدروا يشوفوا هادشي في الانترنت ولا يحاولوا يدخلوا للمعاهد ولا يسولوا على راسهم كيف قلتي، يحاولوا يديروا مجهود باش يتعلموا. دونك ها حنا في المرحله ديال التعلم الحمد لله دات ديك فورماسيون مزيان. من بعد تكلمتي على اللي كنسميو ليكو سيستيم ولا هنا فين كيكون الادماج. كنعرفوا باللي بزاف ديال في سوق الشغل كيطلبوا تجربه، دونك كيطلبوا مصداقيه. دونك ملي كتجي مثلا المدرب راه يعني الوالدين غيعطيوك ولادهم مثلا، دونك خص تكون ثقه، خص تخليهم يثقوا فيك. دونك بالنسبه لكم نتومايا
ها هما الشباب عندهم تكوين، كيفاش ممكن لهم انهم يزيدوا الحظوظ ديالهم باش يبداو داك الادماج ديالهم، سواء كما كنقولوا دي ستاج باش يبنيو راسهم يستقيو تجربه اكثر، او العمل. فاش بالضبط؟ لانه تكلمتي على كاين في الايكو سيستيم دي سال، كاين مقاولات تجاريه رياضيه، ولكن شنو بالضبط الادوار اللي ممكن يلعبوها باش هما يعرفوا بلا كاين خدامي اللي مديورين ليهم غير هما ربما باقي ما كيشوفوهمش. دونك كيما قلتي اليوم هاو تكون كاين شركات اللي تيقلبوا على شكون اليوم يخدم معاهم كمدرب رياضي، كريسبونسابل كوميرسيال ايتترا. دونك احنا باغ اكزومبل بالطريقه عندنا واحد التلاحم فيه شركات اليوم اللي منخرطين معنا وتعطيو الفرصه للشباب باش يديروا تجارب مهنيه. encore une fois avec le contexte Covid ça n'a pas permis هادشي بواحد الطريقه 100%، مي يونا سو اللي يستافدوا. اي اليوم الشباب خصهم اولا يديروا واحد اون سورت دو كارتوغرافي. انايا باش ندير لو ام ام ا نشوف شكون هما لي سال اللي تيديروا الام ام ا باغ اكزومبل. جو في اون كارتوغرافي تتسمى كارتوغرافي، هيا لا سال الاولى، لا سال الثانيه، لا سال الثالثه، لا سال الرابعه ايتترا. اي تتبقى كيفاش جو رونتر اون كونتاكت معاهم. كاين بزاف ديال الحوايج، كاين اولا عن طريق الايميل، عن طريق لينكدين، لي ريزو سوسيو ايتترا. وبعد مرات نقدر جو بو مو ديبلاسي. اليوم حنايا الشباب تنخدموا معاهم على لو سي في، لا ليت دو موتيفاسيون. اون اوسي لو كوتش بوك. لو كوتش بوك هو واحد الدفتر تعرف شنو هو هذاك الشاب اكثر من ان سي في، ستادير لو باركور ديالو، ليستوار ديالو، لا بيوغرافي ديالو، لي رياليزاسيون ديالو، ستادير شي واحد دوا عليه، ستادير بحال قلتي ريكومونداسيون ايتترا. دونك هاد les pratiques هادو عندنا un département qui s'appelle DIP, insertion département d'insertion professionnelle, اللي il challenge les jeunes كل نهار، mais aussi الشركات باش يحاولوا يخلقوا فرص عمل، يخلقوا فرص pour les stages et faire la connexion بيناتهم. بعد الشاب هو اللي خصو يمشي يقلب على خدمه، ماشي الجمعيه ولا المبادره اللي تلقى له خدمه، هو اللي خصو يقلب على خدمه. donc il doit être prêt. On essaie d'avoir le maximum d'offres d'emploi et on les présente. Celui qui est prêt ou celui qui تنجح في l'entretien etc. si يمكن له justement يكون عنده الحد باش on va dire il intègre la société tout simplement. اوكي سي كلير. الوغ كاين واحد النقطه اخرى مهمه جدا اللي تكلمتي عليها واللي كتماشى ربما مع التوجه ديال الدوله. حنا اليوم كنعرفوا بلي الدوله كتحاول انها تعاون الشباب اللي ما خدامش انه يدير مقاوله ديالو. كنتكلموا على المقاول الذاتي، كنتكلموا على دي فورم اخرى، كنتكلموا على انطلاقه افيكا هذوك على قبل التمويل ديال المقاولات. اللي درنا الاسقاط انه حتى انا كنبغي الرياضه، ممكن انا ندير مشروع رياضي ديالي. نعم. بالنسبه لكم باش كيبدا انا باش ندير مشروع رياضي، ربما جمعيه رياضيه ولا هذا، باش كيبدا كجون اول حاجه بدا بها شنو هما المراحل الكبيره اللي خصني ندوز منها باش تنخرج داك المشروع ديالي للوجود بلا مارك ديالي باستراتيجي ديالي. نعطيو واحد المثال ديال غيتا شفيق، اون جون دو 20 ans اللي اليوم عندها اكاديميه ومدرسه ديال الجوجوتسو عن طريق التربيه عن طريق الجوجوتسو. اليوم تقريبا عندها شيف دافير اللي تقريبا يوصل حتى ل 100,000 درهم. هادشي في 3 ديال الاشهر تقريبا 3 مليون للشهر، تقريبا 3 وشي حاجه للشهر ديال المبيعات. فوالا. اي دونك اليوم هاد البنت هادي اولا لا باسيون ديالها الرياضه اللي هي نجحت فيها كبطله كرياضيه، قالت كيفاش اليوم هاد الرياضه هادي تولي ان ميتي ديالي. certainement elle s'est inspirée، جا واحد الالهام من peut-être تيبو ولا برامج في المغرب ولا في الخارج. donc elle s'est inspirée، c'est-à-dire elle est connectée ما تنبقاش غير الفكره ديالي نقولها سد على راسي ونفكر فيها، لا تنشوف ايضا الناس شنو تيديروا. elle a fait un benchmark، certainement elle a fait un benchmark. ثانيا الفكره ديالها كتباتها. شنو هي الفكره؟ بعد مرات تقول لك شي واحد عندي مشروع، شنو المشروع؟ نحل ايكول دو فوت. مي نو سي با هذا ماشي مشروع، هذا جوست زعما فكره مشروع. مي هي الفكره ديالها كتباتها.
كيفاش تكون هاد المدرسه هادي، شنو هما لي فالور ديالها، قيم، شنو لو سيرفيس ديالها، لوفر ديالها، شنو غتبيع دوما، شنو غتبيع اليوم. الشركه ديال الماء تتبيع الماء، الشركه ديال الطوموبيل تتبيع الطوموبيل. دونك هي شنو غتبيع غدا، لو سيرفيس اللي غتبيع. اي دونك il faut l'écrire pour que demain داك لو كونسوماتور اللي هيجي يعرف شنو كاين، شنو يستافد. فوالا. كاين اوسي كيفاش هادشي كامل كيفاش تسوقوا. دونك ان بلان دو كومونيكاسيون que ce soit d'une manière générale ou في les réseaux sociaux في le digital etc. كاين ايضا بشحال يتقام هاد لو بروجي، شنو خاص، شنو هما لي بوزوان. بغيت ندير هادشي، شنو بغيت نخرج مع صحابي، نمشي للسينما، خصني فلوس باش نركب في طاكسي، باش نشري مونادا ايتترا. ميم شوز هي شنو باش ندير المشروع، شنو خصني لي بوزوان تنحطهم. فوالا خصني هادي كيفاش نلقى هاد لي بوزوان. Donc, est-ce que c'est un bailleur les hay financier, ou est-ce que je peux démarrer toute seule, est-ce que c'est un sponsor, est-ce que dam ديال اللي قلتي كما قلتي اليوم الدولة elle a développé plusieurs mécanismes باش يكون دعم لهاد الشباب. et donc هادشي كامل انا بديت المشروع ديالي، ولكن يقدر غدا يسد. دونك كيفاش اوسي غندير واحد التقنيات، واحد الخطة عمل باش المشروع ديالي كل نهار يتطور avec une projection. انا بديت اليوم، هي بدات تقريبا الهدف ديالها توصل ل 40 طفل، 40 عائله اللي هي مقيده عندها في ليكول ديالها. عندها نوتر اوبجيكتيف في لو موا دافريل، هذاك لوبجيكتيف، هذاك لو بروجي ديالها اللي دارتو العائلات اللي تيخلصوا، بغاتو ديروا العائلات وحدين اخرين اللي ما تيخلصوش في الحي ديالها. Et donc, كيفاش تسوق هذا لو بروغرام؟ سي اترافير لو بروميير بروغرام اللي اليوم عطا واحد النتائج مزيانين، كاع العائلات سون ساتيسفيت، الاطفال سون ساتيسفي ايتترا. اي دونك سي فوالا اترافير دي بارتناريا ايتترا اللي اليوم هي بدات هي اليوم هي في سوق العمل، ولكن مازال عندها المواكبه ديال البرنامج ديالنا. سيتادير حتى حنا تنامنوا بانه واخا تبدا في سوق العمل غدا مازال توجور تكون اون فورماسيون. تنشوفوا ايضا كيفاش هاد الشابه هادي تقدر تمشي على برا وتشوف كيفاش الناس في الدول المتقدمه الرياضيين بحالها ولا المقاولين الرياضيين بحالها كيفاش ايضا تيفكروا، لانه مهم. تنقول لك تنسافروا ماشي باش بور فير دو شوبينغ، تنسافروا باش نبدلوا الافكار. هادشي مهم. اي دونك عطيتك مثال ديال غيتا اليوم كيفاش عن طريق الرياضه يمكن نديروا مشروع. وكاين بزاف ديال الشباب بحال غيتا، بحال ايوب، بحال مصطفى، بحال زكريا، بحال فخاري عبد الكريم ايتترا، اللي حتى هما غاديين في نفس الطريق ديال غيتا في رياضات وحدين اخرين، كالتنس، كالهاندبول، كالفوتبول، كالجودو ايتترا. و جو سوي سيغتان كهاد الشباب كاملين هي وصلوا وهيحققوا الاهداف ديالهم، لانهم اولا تعجبهم داكشي اللي تيديروا، ثانيا كاين واحد المواكبه، واحد لانغاجمون اللي هو انخراط اللي هو 100% من المبادره ديالنا، وثالثا لو تيران لي فييرج. دونك الشباب اليوم كاين ما يدار اليوم، الشباب اللي باغيين يديروا الرياضه وباغيين يخدموا في الرياضه كاين اليوم، كاين بزاف. ما نفكروش غير في داربل، شوفوا اوسي دوت فيل كاين ما يدار، فريمون كاين ما يدار. خص غير اولا نمشيو بواحد النيه اولا مزيانه، لانتونسيون خصها تكون مزيانه، ونفكروا في المدى البعيد. ما نفكروش غير نغدا رجليك غدا شنو نربح، مي نفكروا في المدى البعيد. فوالا وديما ناخذوا فوالا توجور يكون واحد الاثر خصنا نحققوا توجور اثر، ونعطيو دو سونس. علاش بغيت ندير هادشي، علاش ديما علاش بغيت ندير هادشي. اي دونك ميان نلقى ديك لا ريبونس ديال علاش، داكشي تمشي مزيان. دونك نفكروا نكتبوا مزيان، نكتبوا شنو بغيت ندير، بشحال نحاول نفكر في كاع التفاصيل ديال المشروع. نشوف الناس الاخرين اللي كيخدموا في نفس الحاجات كيديروا، نحاول نستلهم منهم، نتعلم منهم.
كيف قلتي نكون كونيكتي دونك ما فيها باس مثلا واخا انا مثلا ماشي في تيبي نقدر نشوف الناس ديال تيبي مثلا غيتا مثلا واحد اللي مهتم وباغي يدير مشروع ربما خصو يقلب على غيتا دابا ويقلب على ايوب ويسولهم كيف بديتي وهذا دونك نحاول نشوف تجارب اخرى. نعم. وربما ناخذ من سبور واحد القيمه اللي زوينه اللي قلتها هو انه ما نبغيش نخسر دونك ندخل باش نربح ولكن قبل الخساره لا كانت يعني حتى هي من كيف قلتي ممكن ندير مشروع وممكن ما ينجحش كاي حاجه في الحياه دونك ما نخافش انني نخسر حيت عندنا بزاف ديال الدراري ولا البنات كيخاف كيقول لك راه نقدر نديرها ما غتنجحش ما فشلت ماشي مشكل. خصني داكشي اش نقولوا خصك تعرف شكون انت تعرف راسك شكون انت قبل ما تبدا دونك تخدم على راسك باسكو لا بلوبار ما تندويش مع راسنا خصنا ندوي مع راسنا ونسكونيكت شكون حنايا شنو هما لي فالور ديالي شنو هما القيم ديالي قيم شنو هما الحوايج اللي فوالا هادو ما تنامن بهم اي دونك ملي تنعرف هادشي فوالا تتكون واحد الثقه تتزاد جو بونس كو اليوم كل شاب ولا كل انسان في العالم عنده واحد لو بوتونسيال عنده انا تنامن بهذه القضيه كل واحد والشباب سورتو لي ماروكان عندنا واللي تيديروا الرياضه عندهم ان بوتونسيال خصهم بيان سور محيط ايجابي محيط ايجابي يقدروا يخلقوه ما كاينش بحال هكذا نلقاوه ما عمره ما يكون لانه سي كوم سا لو موند راه غادي ما كناش يقدروا يقلبوا عليه ويخلقوه ومن بعد واخا يكون واحد اون فادير الاعاقات واحد لي ديفيكولتي دو شاك جور ça va devenir une difficulté normale parce que هو يولي بغي داك لا ديفيكولتي الا ما كانش ديك الديفيكولتي ما تحسش راسو بانه voilà et donc c'est important de développer ça et c'est aussi une question de mindset aussi العقليه. نعم دونك نخدم على العقليه ديالي والطريقه اللي كنشوف بها الامور. نعم. سي امين عام جديد الله يدخل علينا بالصحه والسلامه 2021 كيفاش كتشوف ربما التعلم عن طريق الرياضه التشغيل عن طريق الرياضه الادماج عن طريق الرياضه في هذا العام اون جينيرال جوستومون هذا العام هذا ان شاء الله نحاولوا نقوموا بمبادرات مهمه اولا تنظيم اول قمه ديال التربيه عن طريق الرياضه في افريقيا وهذه القمه هذه نحاولوا نجمعوا فيها الناس اللي تيقروا نجمعوا فيها المجتمع المدني نجمعوا فيها الناس اللي تيخدموا في التيران باش نبينوا بانه راه كاينين الناس يخدموا كاينين شي وحدين كاينين بالزغنغن كاينين في مالي بوركينا فاسو تيديروا بزاف د الحوايج بتات كيتيديروا مع 10 ولا 15 ولكن راه تيديروا ونبرهنوا بانه الرياضه اليوم خص كل طفل وطفله كل عائله في التعليم الاولي في المدرسه الابتدائيه في الحي البنت حتى هي خصها تلعب الرياضه كل شيء خصو يدير الرياضه باسكو الا داروا الرياضه هما صغار بحال اليوم تنشوفوا واحد الماركه شركه تتبيع شي حاجه تمشي عند الدراري الصغار هما الاولين تتبيع عليهم تبغي تبيع عليهم لانه تيقولوا فوالا الا كلاها اليوم ولا داقها اليوم ولا يكبر عليها وي سميتو بحال هكذا الرياضه خصنا بحال هكذا نفكروا الرياضه خص الطفل 2 ans 3 ans يبدا يدير لاكتيفيتي فيزيك ادابتي يبدا يدير لاكتيفيتي فيزيك دو مانيير جينيرال في البري سكول تيديروا لاكتيفيتي tout ce qui est motricité etc ويتير سيكون tout le monde maintenant المغرب كدوله خدا بزاف ديال القرارات بحال التعليم الاولي هذا سي اون فيرتي اليوم على افق 2028 يكون التعليم الاولي بارتو جوستومون حنا عندنا واحد البرنامج اللي سميتو موروكو بري سكول اولمبيكس بغينا نواكبوا هاد التعليم هذا ونزيدوا واحد في الكوريكولا نزيدوا الرياضه في le primaire aussi في التعليم الابتدائي etc. Il y a aujourd'hui les décideurs ils sont conscients je remercie اولا بزاف الشركاء ديالنا notamment le ministère de l'éducation nationale le ministère de l'intérieur اللي تيواكبوا مي ايضا خصنا نخدموا على لي مونتاليتي كما قلت tout à l'heure avec la société civile اللي كاين واحد لا société civile اللي تدير بزاف ديال الحوايج ونحاولوا نكتسبوا المعارف بيناتنا التجارب بيناتنا نشاطروهم ايتترا باش نزيدوا لقدام باسكو ما خصناش نفكروا غير واحد يربح خص كلشي يربح tout le monde doit gagner باسكو الا ربحنا كاملين هذوك المستفيدين
في البرامج ديال التشغيل يلقاو شركات صحاح داك الشباب اللي تيلعبوا في المدارس بغاو يوليو دي بروفيسيونيل ولا يمشيو يلعبوا في واحد لو نيفو عالي يلقاو دي كلوب صحاح اي دونك سي سا سي كو اون دوا ترافايي انصامبل هادشي اللي بوتيت خاصنا اليوم اون ديفلوب et c'est ça si on travaille ensemble نزيدوا القدام بزاف في جميع المجالات ان شاء الله ان شاء الله. سي امين دابا تبارك الله عليك شاب تبارك الله هادشي كامل 30 عام ما شاء الله. بزاف ربما ديال المتابعين غيكون عجبتهم الشخصيه ديال امين. الا بغينا نعرفوا امين في جوج ديال الحوايج ربما شنو هي ثلاثه ديال العادات اللي كيديرهم ربما امين كل نهار ولا بطريقه مستدامه واللي كتشوفها انك تساعدك انك تكون امين لقدامنا. واحد ثلاثه ديال الكتب كنعرفوا ان القراءه عندها دور كبير في التطور ديال الشخصيه ديال الانسان وكيتعلم. دونك شنو هما ثلاثه الكتب اللي اثروا فيك بزاف ولا اللي تنصح الشباب اللي كيتبعونا بين 15 عام 25 عام انهم يقراو؟ العاده الاولى سي لو سبور. تندير السبور الرياضه مهم فريمون ça me permet de souffler ça me permet c'est مهم. ثانيا تنحاول نتكونيكتا شويه مع راسي. تنقولوا بانه مقاول ديما تنعس افيك دي دوت شي اللي تنديروش وهذا ايتترا ولكن ملي تيفيق في الصباح تيفيق بواحد لونفي دو تينقز من الفراش ديالو باش يمشي. دونك تكونيكتا مع راسي سي امبورطون. العاده الثالثه وهو فوالا تنحاول يكون عندي ان اكيليبر باسكو تنشوفوا بانه كاين واحد لي موديل ناجحين ايتترا ولكن بعض المرات تشوفوا بانهم ما تيكونوش ناجحين في كل شيء. اي دونك جيسي لا بلوبار دو طون سورتو دابا غادي تنكبر يكون عندي واحد الاكيليبر بين الحياه الشخصيه الحياه العمليه مع الروح ديالك. l'équilibre spirituel l'équilibre émotionnel ça c'est important. فوالا هادو هما ثلاث العادات مكتوبه. نقول لك جوج وندير واحد لا بوبليسيتي لواحد الكتاب ان شاء الله ديالنا نخرجوه اون اكسكلوزيفيتي دقه. الكتاب الاول هو ديال يونس بلاتيف ديال لو ليدرشيب لي 5 ديمونسيون دو ليدرشيب. دونك ديال يونس بلاتيف اللي هو واحد الاستاذ قراني و فورمي سور تو سكي كوتشينغ بيرسونيل ديال لي انديفيدو aussi ديال لي زيكيب لي اورغانيزاسيون. الكتاب الثاني وهو واحد الكتاب ديال واحد السيده حقا نسيت على سميتها مي سي اون فام اللي في l'entrepreneuriat elle a fait beaucoup de choses. هو سميتو comment développer la bonté autour de toi. comment développer la bonté. ان شاء الله تلح لا فيديو نديرو السميه نديرها نكتبها في كومونتير. اي دونك هاد السيده هادي فوالا بوغ ال عندها الفلوس ايتترا ولكن بغات يكون موند ميور. دونك elle a commencé à développer la bonté. ديك لا بونتي بالعربيه جماليه ماشي الجماليه لا بونتي تكون مزيان تكون دير شي حاجه زوينه مع الناس. دونك جماليه الخلق فوالا اون بو دير. الكتاب الثالث وهو الكتاب اللي غتخرجوه الجمعيه ديالنا تيبو المغرب مع ان جروب دو شيرشور اللي تيترأسهم بالسي عبد الرحيم غريب استاذي صديقي ياك. هذا الكتاب هذا مع ان جروب دو شيرشور تبارك الله عليهم جو ريميرسي بهذا المنبر هذا خدموا على ليكسبيريونس ديال الانطلاقه خدموا عليها. والكتاب هذا يكون سور لانسيرسيون بروفيسيونيل بار لو سبور. كيفاش اليوم نقدروا نديروا لانسيرسيون بروفيسيونيل بار لو سبور. داروا واحد العمل رائع كتاب تقريبا فيه 180 صفحه اللي تيدوي على لانسيرسيون بروفيسيونيل تيدوي على لو سبور وتيدوي على الانيشيتيف تابعوها بواحد الطريقه اللي كان فيها فوالا علميه وكان فيها واحد زعما لينوفاسيون واحد الابتكار. وهذا الكتاب ان شاء الله نعلن عليه دابا وهي يخرج ان شاء الله في شهر فبراير
2021 ان شاء الله. الله يسخر. شكرا امين، مره شكراً. أخرى تبارك الله عليك. شكرا مرحبا بك ديما في دقه وفي كيزاكو. نشوفوك عما قريب ان شاء الله. الله يسخر. شكرا ونمشيو دقه دقه الله يحفظك.